الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت، وآفنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما آتيت، وقنا شر ما قضيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من ناديت، تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وذلل الكفر والكافرين، وذلل الكفر والكافرين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق، وأنت خير الفاتحين، وأنت خير الفاتحين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا، ورزقا حلالا طيبا. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء. اللهم إنا نعوذ بك من البرس والجنون والجذام، ومن سيء الأسقاط، ومن سيء الأسقاط. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم اشفنا واشف أمراض الحاضرين، اللهم اشفنا واشف أمراض الغائبين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان،
اللهم انصر المسلمين في كل مكان، اللهم انصر المسلمين في شامنا وفي يمننا وفي بوسنيا، اللهم انصر المسلمين في الباكستان وفي الأفغانستان وفي فلسطين، اللهم انصر المسلمين في فلسطين، اللهم انصر المسلمين في الكشمير، اللهم انصر المسلمين في الكشمير، اللهم انصر المجاهدين في الإسلام، اللهم انصر المجاهدين في الإسلام، اللهم انصر المجاهدين في الإسلام، اللهم زينا بزينة القرآن، اللهم زينا بزينة الإسلام، اللهم زينا بزينة الإيمان، اللهم زينا بزينة الإيمان، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، فاعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا، واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا، أنت مولانا، أنت مولانا، أنت مولانا، أنت مولانا، أنت مولانا. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل خيامنا، اللهم تكبل ركوعنا، اللهم تقبل سجودنا، اللهم تقبل تلاوة القرآن، اللهم تقبل تلاوة القرآن، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، واغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك غافر الذنوب والخطايا، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، اللهم يا قاضي الحاجات، يا دافي البرية، يا كافي المحمة، يا شافي الأمراض، اشفى مرادنا، يا حلال المشكلات، حل لكل مشكلاتنا، يا منزل البركات، يا مجيب الدعوات، أجب دعوتنا، أجب دعوتنا، أجب دعوتنا، إنك على كل شيء قدير، إنك على كل شيء قدير، إنك على كل شيء قدير، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. الله أكبر.